السلام عليكم. كيف الزوم عندك تقريبا؟ طبعا اليوم تنطلق التظاهرة البحرية السادسة لهيئة كسر الحصار، الحراك الوطني لكسر هذا الحصار، لتحمل عدة رسائل. من أهم هذه الرسائل ضرورة المطالبة بكسر الحصار البحري المفروض على قطاع غزة منذ أكثر من 12 عاما، والمطالبة بحق الفلسطينيين بكل المياه الإقليمية قبالة شواطئ قطاع غزة، وكذلك رفضنا التام لإجراءات الاحتلال في ما يسميه بالمنطقة الأمنية العازلة. لذلك اليوم تنطلق هذه التظاهرة حاملة هذه الرسائل. إلا من واحد يتأثر. هو بميسر بميسر. كيف بدك شباب كيف بدك؟ على حدود على حدود البحرية. منين شهداء بالملايين.